Hi everyone, welcome to learn English with Gudia. اليوم إن شاء الله غادي نبداو سلسلة من التمارين، وأول سلسلة غنبداوها بتصحيح التمرين السابق اللي شفناه في آخر فيديو ديال Gerund and Infinitive Part 1. اليوم إن شاء الله غنديرو التصحيح وفي نفس الوقت غنديرو مراجعة خفيفة لداكشي اللي شفناه في الفيديو السابق. هذا هو التمرين اللي كنت عطيتكم في الفيديو السابق. It's underline the gerund and circle the present participle. نتمنى تكونوا يعني خديتوا ورقة وقلم وجاوبتوا عليه في المنزل قبل ما نبداو ان شاء الله في التصحيح. اللي باقي ما شافش الفيديو راه كاين الرابط ديالو ان شاء الله يكون في الوصف. The first sentence. Sam is interested in cooking. الكلمة اللي كنقلبوا عليها هي cooking. واش هي gerund ولا present participle في نظركم؟ الجواب صحيح هو gerund. why؟ علاش؟ لأن هنا cooking استعملناها كnoun as a noun كاسم. وحاجة البسيطة اللي تساليكم مأمورية، فcooking هنا غير مسبوقة verb to be، يعني ما يمكنش قدامها verb to be. دوز دابا الجملة الثانية. Sam and Susan are cooking at the moment. Again عندنا هنايا cooking. cooking هنا واش is it gerund or present participle؟ الجواب صحيح هو present participle. علاش؟ لأن cooking هنا مسبوقة ب verb to be واستعملت كفعل. هنا Sam and Susan اوكي يطبخان، اوكي يعني سام وسوزان كيطيبوا في هذه اللحظة هذه. دوزو ل sentence number 3. They have been playing football together for a long time. الكلمة كنقلبوا عليها هنا هي playing. واش هي gerund ولا present participle؟ Very good, it's present participle. علاش؟ because it's preceded by verb to be، لأنها مسبوقة ب verb to be. هنا verb to be عندنا هو being، يعني جا في past participle. اوكي إلا كانت verb to be باش verb plus ing كنعتبروه بأنه present participle. بالنسبة للجملة كتعني بأنهم كانوا كيلعبوا الكرة مجموعين واحد المدة طويلة. وندوزو دابا إن شاء الله the last sentence، آخر جملة. My friend enjoys traveling a lot. الكلمة اللي كنقلبوا عليها هنا هي traveling. واش هي gerund ولا present participle؟ Very good, it's gerund. علاش؟ لأنها غير مسبوقة verb to be، وثانيا لأنها مستعملة هنا as a noun. صديقي يستمتع بالسفر كثيرا. هنا traveling استعملها as a noun كاسم السفر، وليس يسافر as a verb. Okay? So that's all for today. Okay? ان شاء الله باقا السلسله ديال Gerunds and Infinitives اللي هو درس شويه طويل، وغنحاول نقسمو الى عده دروس باش يجيكم سهل ان شاء الله في الحفظ والمراجعه، ويكون ان شاء الله خير. Thank you very much.